تذبحني، ما عادش عندي. السيد الوالي علاش ما تحبش تقابل العباد؟ كل ما نجوه يسكر الباب في وجوهنا. كي يجي يحكي في التلفزة يقول انا راهو الباب محلول، يقول الباب محلول للشباب، نخدم الشباب. فين يسي؟ بلا وعود بلا كذب. الحديث اللي حدثنا. الحديث كله كذب. يمشوا يسكروا علينا، المسؤولين يسكر الباب. كل شيء. المحكمة تسكر الباب ونحن قاعدين نحكوا. ولا الجبالي يخطب: انا مش ندني، انا مش نعمل، انا مش نعمل، ما ثم حتى شيء. المرزوقي كيف كيف، والشعب باش يقتل بعضها بالشر والسرقه، واحد السرقة راه سرقه سرقه، رجعتنا كده يعني بينا واحد يبات بلاش، واحد عنده اربع صغار. شباب فيني وعود؟ كان الكذب، كان الكذب، يكذبوا علينا، يكذبوا علينا. على الخدمة والاتحاد العام التونسي للشغل وقت اللي يحب هو يعمل هو. يحبوا نعطوهم الرشوه، ما عندناش الرشوة اللي مالفين بها هما، ما عندناش نحن، الله غالب يعني. شبيه الاتحاد العام التونسي قرر هو وقتاش يحب يعمل ثورة، وقت يعملها هو. مش هكا راه، مش هكا، لانه كونه الوالي وعدنا بالكذب. كل اربعة نجو قبلوه يجي يسكر الباب، ما يقابلناش. نحب نقول له يا والي في بشهايدها ما ثماش، بشهايدها ما ثماش. ما نعرفوش وخلاص. خلقته ما نعرفوهاش. فيني وعوده؟ لانها وعوده كلها نتاع كذب كذب. لا كانش dégage dégage، ما عادش راهو الكرسي ريت، هو الكرسي اللي شادو. ما نجمش روحه يمشي على روحه. مين هو اللي قرا؟ اللي قرا، اللي قرا وصل ما شدش كرسي، واللي خرج من الحبس شد كرسي. جابوا لنا واحد من طرابلسيه وحاطينه لنا والي. فينو حق المواطن؟